Donc, de composition, de fraction en éléments simples. هذه تبع البارتي نتاع les calculs intégral. Généralement ديما يبدا عندي fonction sous forme rationnelle. معناها عندي polynôme على polynôme. معناها لنا كي نقول p de x في l'exemple هذايا هو شنو؟ polynôme 3x carré. والبولو تاني هو x moins 1 au carré fois x plus 3. دونك هذايا باش نحاول جو لو ديكومبوز. اش معناها جو لو ديكومبوز؟ باش نحاول نكتبو دو لا فورم suivante. معناها ريالمون اللي كان جو شيرش ان نوتي سا جوست باش نعطيك اون بتيت انتروداكسيون. اسمعني هذه شنو باش تولي؟ يلزم كونستونت على مثلا a sur x moins 1 plus b sur x moins 1 au carré. معناها لازم ناخذ الديجري الكل هذوما. خذيت ديجري 1 وديجري 2 نبدا من 1 ونطالع. فهمت؟ كان جات عندي لا بوسونس 3 على نولي x moins 1 وهذه x كاري ولا بعد تولي بلس c sur x moins 1 بوسونس 3 plus quoi plus c sur quoi x plus 3 صحيح x plus 3. الفورمايه هذه نجم هي تعطيها لك حاضر تقول لك سوا لا فورم دو ديكومبوزيسيون انت جوست تطلع الا والبي والسي. هي اسهل طريقه لنا توحد المقامات صحيح ولا؟ لكن احنا اذا كان مش توحد المقامات لازمك سيستيم و 3 انكونو و 3 ايكواسيون دونك سي با ترو هيك رابيد. دونك لنا فما ثلاثه حالات. فما الحاله الاولى اللي ما عنديش حتى بويسونس تسموها دي فراكسيون سامبل هي اسهل حاجه. طبعا مليح. مثلا جو شيرش ا ديكومبوزي الفراكسيون الاولى معناها الكيو ادمي دي راسين سامبل. كيف هذه؟ علاش اللي سميناها راسين سامبل؟ خاطر ما فيهاش بويسونس. فوالا دونك لنا ما فيهاش بويسونس. اي وفما الكا اللي عندي بويسونس. فما يا اما بويسونس دوردر 2 ولا بويسونس دوردر 3. هذا كي نمشي ليكزامبل شنو دوزيام كا شنو قلت انا كو ادمي اون راسين مولتيبل كيما هذه لا بويسونس 3 وفما الكا المخلط معناتها تبدا عندها راسين سامبل وراسين مولتيبل. معناتها تروزيام كا مثلا اني سي جو برون معناها فما اللي عندها راسين تريبل تبدا بويسونس 3 وفما اللي يبدا عندها راسين دوبل مثال تبدا فيها او كاري وميم طون في حاجه سامبل معناها مضروبه في حاجه سامبل. معناها ريالمون لو كان نرجع للاكزامبل هذايا هاكا لنا عندي دي راسين سامبل لوطا ومن بعد عندي لنا تريبل صحيح ولا ستون راسين تريبل لوطا. اي وفما تروزيام كا كو ادمي بلوزيور راسين فيهم واحده منها او كاري. واحده منهم او كاري ريت كيفاش هذه سامبل الاولى سامبل هذه دوبل. معناها فما 3 كا كو جو دوا تريتي. تو لاني سي جو برون لو كا سامبل اللي هو لو بلو سامبل ا ريزودر باش نخدم ليكزامبل اللي عندي وبعد نمشي ليكزامبل تاع الاكزامان تاعك باش نحطك في وسط الخط معاه. فهمنا؟ دونك قلنا لو كا اللي اكس ادمي كو دو راسين سامبل. اعطيني اكزامبل هذا 2 اكس هذا الاكزامبل هذا ترى باش تولي a sur 2x plus b sur x. هذه الكريتورة باش نكتبها تو. الكريتورة هذه باش نكتبها شنو باش تولي عندي مثال باش ناخذ اكزامبل باش ناخذ اف دو اكس تبع اف دو اكس يقال كوا 2x moins 1 sur quoi sur 2x en bas fois quoi fois x moins 1 fois x plus 2 fois x moins 1 fois x plus 2. Mais maintenant on dit x وعندي x moins 1 وعندي x plus 2 est égal à a sur x واضحة دي plus b
sur x moins 1. Ah, sur 2x. Les خليها sur x, ça ne dérange pas. Plus خاطر هي ال 2 هذيك تنجم تطلع في وسط الكونستانت ا هذيك فهمتها؟ نجم نكتب معناتها ما نكتبهاش لا الفوق لا اي الكونستانت هذيك ما تكتبهاش اي sur x plus 2 فهمنا؟ عباره خاطر عندي ان دومي هذه نجم نخرجها لبرا ما مناش فيها. طو اني لو بلوز امبورطون هو كومون ديتيرميني ا و بي و سي في الكا اللي عندي دي راسين سامبل. الاكزومبل بتاعي دو كوا عندي دي راسين سامبل لوطا في الكيو وانا عندي بي دو اكس سور كيو دو اكس واللوطاني قلنا عنده دي سوليوشن سامبل. دونك ديريكتومون اسمعني تبعني في الطريقه باش تخدم هاني تو خاطر الي سامبل مي الي رابيد من غير ما تقعد توحد في مقامات تعمل حتى شيء. شوف في الكا هذا en fait نحب نطلع الA ديريكتومون والبي ديريكتومون والسي ديريكتومون. الA ايجال طبعا الA ديفيزي سور كوا x وقتاش يصنول هذا وقت الاكس ايجال زي 0 ايجال 0 صحيح. اجا لنا نعوض الاكس بالزيرو اما هذه ما تعوضهاش. عوض لا لو تاني ما تعوضوش بالزيرو الاكس هذه ما تعوضهاش بالزيرو كان البقيه تعوضها بالزيرو 2 فوا 0 قداش 0 موان 1 دونك الفوق عندي موان 1 اللوطه اش عندي هذه ما تعوضهاش خلي 2 0 موان 1 قداش موان 1 فوا 2 موان 2 وعندي لنا 0 بلس 2 2 فوا موان 2 مولنا عندي 2 ولا ولنا عندي موان 2 دونك موان 4 فوالا دونك يتيكال 1 sur 4. هي ديما معناتها نحطها وين سنول ونكمل نخدمها. صحيت هذه الطريقه السهله على الاخر واضحه. هذه وقتاش سنول باش تطلع البي وقتاش سنول هذه وقت اللي الاكس ايجال 1 صحيت هذه ما تعوضهاش عوض في البقي قال لك واه عوض اكس بال 2 فوا 1 قداش 2 موان 1 باش تعطينا 1 ديفيزي سور كوا سور Ouais, 2 fois 1, 2. 2 fois 1, 2. Ou 2 plus. سامحني 2 fois 1, 2. 6. Ah, donc 1 sur 6. Voilà. نفس الحكايه تو هذه وقتاش تسنول الاكس ايجال 2 موان 2 هذه ما تعوضهاش عوض في القي 2 fois moins 2 2 fois moins 2 moins 4 moins 1 moins 5 sur et voilà c'est égal à moins 5 divisé sur quoi divisé ما قلنا انا ما نعوضوهاش فوالا اسمعني 2 فوا فاش نعوضوا انا تو في الموان 2 احنا 2 فوا موان 2 موان 4 موان 2 موان 1 تجي كلها موان 6 تزيد ليه انت عندك لنا موان 4 فوا موان 3 فوا مش بلوس فوا موان 4 12 صحيت فوالا دونك لنا في الاخر الاف دو اكس يقال كوا اكس ايتيغال ماضي 1 sur 4 مي ايتيغال نجم نحط ايتيغال 1 sur 4 sur x plus 1 sur 6 صار من بعد تحط لي فالور وتخليهم بيان سور باش تعمل انتجرال انت بلس كوا فهمتك بلس موان 5 sur 12 sur x plus 2 x plus 2 باهي ماك فهمت لو برانسيب هاك الان سور 4 ال4 نجم نهبطها لوطا اسمعني الاف دو اكس باش تطلع ايتيغال 1 sur 4 x ولا اي بلس 1 sur 6 x moins 1 صحيح ولا؟ moins 5 5 sur 12
x plus 2. C'est bon, هيك. معناها هو réellement الكيستيون نيميرو 1 يطلب منك ديكومبوزي f de x هيك ولا؟ اللي حنجاوبنا عليه تو. معناتها ناقص لهنايا. ليه هو بعد باش يقول لك calculer l'intégrale de f de x décomposé f de x. ومن بعد إذا كان هي فما جو بوز لا كيستيون باش نكمل لك لنا جوست كملت الكيستيون خاطر هي باش الكيستيون نيميرو 2 وقت اللي ديكومبوزي يقول لك déduire une primitive de f de x. أي هذيك هي عندك. déduire une primitive. عاش قلت لك أنا هكا عرفت شنو باش تسأل. de quoi de f de x. اسمع تعاود اعطيني f de x الأولانية بالكل. الأولانية هي 2x moins 1 2x moins 1 sur 2. تعاود من عليها تنقول لك كيفاش. نقول لك علاش احنا on a décomposé. En fait احنا ال f de x نتاعنا égal à quoi 2x carré moins 1. 2x moins 1 من غير كاري عاد 2x moins 1 sur 2x fois x moins 1 fois x plus 2. والبريميتيف نتاع الجران هي جران f de x ولا مش l'intégrale de f de x dx primitive هي معناها هي l'intégrale de quoi كنعوض بهذه fonction l'intégrale de 2x moins 1 sur quoi sur 2x x moins 1 x plus 2 dx chaud. Est-ce que هذه évidente à calculer l'intégrale هذه البريميتيف هذه؟ ما نجمش. دونك لازمني نعوضها بالديكومبوزيسيون تاعها باش نجم نكالكلها. Donc la décomposition, elle me permet de simplifier le calcul de l'intégrale. هاي تعطيني إيجال أكوا عمر. تعطيني بنعوضها بالوحدة نتاعها. est égal l'intégrale 1 sur 4x كيك ولا؟ plus quoi 1 sur 6 sur 6x x moins 1 moins 5 sur 12 x plus 2 x plus 2 dx dx على الكل bien sûr. اسمعني كي نبدا نعمل في الانتجرال نجم نحط كل انتجرال وحده ونخرج كونستانت البرد. تيجي 1 sur 4 l'intégrale de 1 sur x dx plus 1 sur 6 l'intégrale de 1 sur x moins 1 dx moins 5 sur 12 l'intégrale de quoi 1 sur x plus 2 dx كان تحكي على بريميتيف تنجم تزيد لهم كونستانت سي بعد هذيك. خاطر الفرق بين الانتجرال يعطيك لي بورن وما عنديش كونستانت. ان بريميتيف طلع الفونكسيون تاع البريميتيف اما عندي لا كونستانت خاطر عندي انفينيتي دو بريميتيف. صحيحه. ديما داك علاش زيد بلس سي. شنو هي الانتجرال دو نتاع الان سور اكس؟ ترانسفير سور اكس سهله. ان كاري. ايه بنتي عملت ديريفي كيك. اسمع شنو الفونكسيون كي نعملها ديريفي كي نعملها ديريفي تعطيها سور اكس. مارش اريير. هي الان دو اكس. صح هيك الان دو اكس هاي. دونك هذه باش تعطيني الان دو اكس. ال 1 sur x moins 1 شنو هو البريميتيف نتاعها؟ ln de x moins 1 صح بلس ln de x moins 1 اي اسمعني وبلس كوا والاخرى كيف الاخرى ln de x plus 2 اي plus 2 plus une constante k une constante c plutôt. فهمنا هذه كده ما زدناش الان كار والان سيزيام وكل
سامحني ما كتبتهمش اني. هي سي فري. هذه 1 sur 4 لنا، وهذه 1 sur 6 لنا، نسيت ما كتبتهمش. ولنا moins 5 sur 12. C'est bon, quelqu'un? Oui. Donc déjà, l'amal de composition, ça me permet de trouver un exemple les solutions, des solutions simples. Donc هو لكن هي تنجم ما تعطيكش exemple كيف هكا. باهي شوف، في الكا هذيك دونك نشوف لي دو كا الاخرين. باهي اوكي. دونك تو لنا جوست هكا خدمت الكا، لو كا شنو خدمت هذه اسهل واحده. هي اسهل واحده اللي انت تعوض طول، فهمت؟ سي طلع لي كونستانت دونك يولي تنجم تعمل كالكول انتجرال نتاعك امورك مريقل. هكا في الدوزيام بارتي اون اساي دو فوار لو كونتكست وقت اللي يبدا عندي لوطا او كاري، حاجه او كاري ولا حاجه على بسونس 3، وقتها تتبدل شويه المعطيات. فوالا دونك في الدوزيام بارتي اون اساي دو فوار سا.